Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, al-Moufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons la page 19 concernant le premier chapitre, enchaînement d'opérations. Donc on va continuer sur l'exercice 25. Donc nous avons répondu à la question 1 précédemment, donc on va passer à la question 2. La question 2 est indépendante de la question 1. Donc, la question 4, comment expliquer que la différence des périmètres de deux cercles de rayons respectifs R et R plus 1 est toujours égale à 2 fois pi. إذن هنا السؤال كيفاش غادي نفسروا بأن الفرق بين المحيط نتاع جوج ديال لي سيركل لي غايون ديالهم على التوالي الأشعة نتاعهم الشعاع الأول هو R والشعاع الثاني R plus 1 est toujours égal à 2. Donc comment expliquer هادشي؟ إذا première des choses غادي نحسبوا le périmètre ديال le premier cercle و le périmètre ديال le deuxième cercle. بالنسبة لو premier cercle اللي لو غايون ديالو R غادي نديرو 2 fois R fois pi. بالنسبة لو deuxième غادي نديرو 2 fois R plus 1 fois pi. وغادي نديرو لا ديفيرونس. دونك دابا غادي نديرو بطبيعة الحال الكبير ناقص الصغير. دونك P2 moins P1 c'est-à-dire le périmètre ديال لو سيركل الكبير ناقص لو périmètre ديال لو سيركل الصغير. دونك غادي تعطينا 2 fois R plus 1 fois pi moins 2 fois R fois pi. إذا دابا إلا بغينا نطبقو لا ديستريبيتيفيتي غادي نضربو 2 fois pi fois R غتعطينا 2 fois pi fois R plus 2 fois pi fois 1 2 fois pi fois 1 moins 2 fois pi fois R. هنا كنلاحظوا عندنا 2 fois pi fois R كتمشي مع 2 fois pi fois R. إذا في النهاية شنو غادي تعطينا 2 fois pi. دونك وهذا هو المطلوب. دونك comme ça, nous avons expliqué, on a démontré que la différence est égale à 2pi. Donc on passe à l'exercice 26. L'exercice 26 fait khata. On a une famille achète 7 tasses. إذن واحد العائلة شرات 7 ديال لي طاس. كل طاس الثمن نتاعها 10.95 لون. هنا خصهم يديروا ولهذا التمرين غادي نصحوه باش يكون يعني يكون التمرين منسجم. دابا التمرين في هذه الحاله غير منسجم. هنا غندير 1.95 ماشي 10. كذلك هنا غنديرو 1.05. يعني لاحظوا هنا على حسب الاجوبه اللي لتحت. وبالتالي هذا التمرين باش يكون يعني صحيح خصنا هاد المعطيات تغير 1.95 هنا 1.005. 7 سكوب A هنايا غتكون 1.05 درهم. حتى هاد الدرهم الثاني خصها تحيد. دونك هاد لي زيرو كيوقعوا بطبيعة الحال بالنسبة في الطاباج اكسيتيرا. دونك دابا شنو كيقول التمرين؟ هو واحد العائلة شرات 7 ديال لي طاس و 7 لي سكوب. لا طاس الثمن تاعها 1.95 درهم ولا سكوب عند الثمن تاعها 1.05. دونك petit a parmi les expressions suivantes. دونك هاد لي expressions اللي تحت غادي نحاولوا نكتبوا recopier celles qui permettent de calculer la dépense de cette famille. إذا شكون في هاد لي expressions غادي تمثل لينا المصاريف نتاع العائله. اذا حنا شنو غادي نديرو؟ حنا غادي نمشيو نحسبوا دو ميثود كما شفنا في لا ديستريبيتيفيتي. دونك عندنا 7 طاس. كل طاس الثمن ديالها 1.95 بلس 7 سكوب كل وحده الثمن تاعها 1.05. هذه الطريقه الثانيه غادي نديرو 7 حيت عندنا لو ميم نومبر وغادي نجمعوا الثمن تاع لا طاس افيك السكوب ونقلبوا هنايا شكون من هادو كيمثلوا. دونك عندنا 7 fois 1.95 بلس 1.05. دونك هذه خطأ. هذه صحيحة.
دونك هادي صحيحة حيت هادي سي لا ميم شوز كو هادي. ثم عندنا 7 فوا 1,95 بلس 7 دونك حتى هادي صحيحة سي لا ميم شوز كو هادي. هادي خطأ، علاش؟ لأن هادي مقلوبة على هادي، دونك هنا كنا هنا خاصها 7 وهنا خاصها 7 وبالتالي هادو بجوج سي فو. دابا لا كيسيون كالكولي مونطالمون لا ديبونس دو سيت فامي. دابا إلا بغينا نحسبو مونطالمون واش غادي نستعملو هاد لا ميثود ولا هاد لا ميثود؟ بيان سور لا دوزيام ميثود. إذن أحسن في هاد الحالة، علاش قلنا لا ديستريبيتيفيتي شي مرات كتعطينا هادي أفضل وشي مرات كتعطينا هادي أفضل. دابا إلا بغينا لا ديبونس شنو غادي نديرو؟ غنديرو 7 فوا هادي غتعطينا 1 2 3 إذن 21 درهم. دونك الثمن تاع هاد لي طاس اي لو سوكوب لي سوكوب سي 21 درهم. Donc on passe à l'exercice 27. Donc 27, pour remplir un bassin de 1000 litres. باش نملئو هاد الباسان هذا اللي السعة نتاعو 1000 لتر. on dispose de deux robinets. عندنا جوج لي روبيني، عندنا الروبيني الأول والروبيني الثاني، الصنبور الأول والصنبور الثاني. Donc du premier robinet s'écoule 3 litres d'eau par minute. إذا بالنسبة للروبيني الأول كيكب لينا 3 الليترات ديال الماء في كل دقيقة. دونك هنا 3 لتر par minute. Du second 6 لتر par minute. بالنسبة للدوزيام كيفرغ لينا 6 الليترات في كل مينوت. دونك كنكتبو هنا باش توضح الرؤية. Donc on ouvre ces robinets pendant 80 minutes. غادي نطلقوا هاد الروبينيات بجوج في نفس الوقت ولكن لمدة 80 minutes. La première question, écrire une expression R où interviennent les 4 nombres s'écrit en rouge. يعني هنا غادي نكتبوا واحد ليكسبريسيون وغادي ندخلوا فيها هاد الربعة ديال الأرقام اللي بالأحمر، الأعداد بالأحمر pour connaître la quantité de l'eau qu'il reste à verser pour remplir le bassin. إذا السؤال هو اون فوا غادي نطلقوا هاد لي روبيني لمدة 80 مينوت غادي تملأ هاد لو باسان أو لا غادي يفيض. حنا غادي نشوفو دابا. هما قالوا لينا السؤال هو شحال غادي يبقى. علاش داروا اغ سي لو غيست. إذا دابا حنا شنو كنكالكوليو هنا؟ كنحسبوا لو غيست. دونك petit a, on va calculer le reste. Donc R est égal. إذا إلا بغينا لو غيست شحال عندنا لو باسان السعة نتاعو 1000 لتر. إذا غنديرو 1000 موان هاد 1000 غنقصو منها الكمية ديال الماء اللي غادي يعطينا الروبيني الأول والكمية ديال الماء اللي غتصب لينا بالروبيني الثاني خلال 80 دقيقة. دونك وبالتالي هنا عندنا دو ميثود، اما غنضربو 80 في 3 زائد 80 في 6 اولا نديرو 80 ولا نديروها. دونك 80 في 3 لتر وهادشي بين قوسين هنا بلس 80 في 6. وهنا غادي نطبقو لا ديستريبيتيفيتي. دونك ار ايت ايغال 1000 موان غادي نخرجو 80 خارج الأقواس ونستعملو لا ديستريبيتيفيتي فوا 3 بلس 6. إذا خلال 80 دقيقة الروبيني اللي كيكب لينا ب 3 لتر، خلال 80 دقيقة الروبيني اللي كيصب لينا ب 6 لتر. دابا غادي نجمعو اونتر بارونتيز. دونك واش دابا نقدروا نحسبوا 1000 موان 80؟ لا، خصنا نطبقوا داكشي اللي تعلمنا في التعلمات السابقة ديال الأولوية للأقواس. إذا غادي نجمعوا ما يوجد داخل الأقواس. دونك 1000 موان 80 ملتيبلي بار 9. R est égal 1000 موان غادي نضربو هادي في هادي الأولوية دابا عاوتاني لا ملتيبليكاسيون. دونك قبيله شفنا الأولوية لا بريوريتي اونتر بارونتيز، دابا الأولوية ولا بريوريتي لا ملتيبليكاسيون. دابا 9 إلا ضربناها في 8 كتعطينا 72 ونزيدو صفر. دابا غادي نطبقو لا ميثود دو دروات دو غوش ا دروات. شحال غادي تبقى لنا؟
دونك 280 لتر هي الكمية ديال الماء اللي تبقى خاصة باش يتملأ لو باسان. دونك هذه هي لا كيسيون. دونك calculer cette expression et conclure par une phrase. دونك دابا حنا كالكولينا في الحق جاوبنا على لا كيسيون ا اي بي، بقى لينا غادي نستنتجو دونك لا كونتيتي. اذا كيس كون فا دير لا كونتيتي d'eau qui reste pour remplir le bassin. donc كمية الماء التي يعني اللي بقات لينا باش نملؤوا لو باسان اي 280 litres. Donc voilà, c'est la fin de l'exercice. On passe à l'exercice 28. Donc, dans un livre, في كتاب il y a 14 chapitres. عندنا 14 chapitres. Donc, هنا أنا كيعجبني التمارين نكون موضحها مزيان. دونك عندنا ان ليفر عندنا 14 شابيتر 14 يعني 14 شابيتر يعني 14 درس. لو بروميي شابيتر كونتيان 10 باج. دونك هنا لو بروميي شابيتر فيه 10 د لي باج. فوالا ديكزيرسيس يعني 10 د لي باج لي زيكزيرسيس. 7 chapitres en 6 pages d'exercice. يعني 7 chapitres يعني الشابيتر الثاني والثالث والرابع والخامس والسادس والسابع والثامن. دونك هنايا شحال عندنا 3 7. فوالا هاد لي 7 chapitres كل واحد فيهم فيه 6 باج كل واحد. دابا الليفر حنا غاديين. دونك عندنا هنا دابا نشوفوا لي زوطر اون 5 شحال بقاو لينا. دونك عندنا ها الاول ها لو بروميي شابيتر ها 7 شابيتر شحال بقاو لينا 6 ديال لي شابيتر. بقى لنا الشابيتر التاسع ولا 10 11 12 13 14. هادو شحال فيهم ديال لي باج فيهم 5 باج. اذا هذا لو ليفر كله. بالنسبه لو بروميي شابيتر الوحيد اللي عنده اللي فيه 10 ديال لي باج ديكزيرسيس. بالنسبه للشابيتر الثاني والثالث حتى للثامن اللي هما المجموع نتاعهم 7 فيهم 6 ديال لي باج ديكزيرسيس. ومن 9 حتى ل 14 اللي هما العدد نتاعهم 6 حيت لو غيست حيت قالوا لنا هنا لي زوطر يعني لو غيست ديال لي باج ديال لي شابيتر عفوا. Donc d'abord écrire une expression qui permet de calculer le nombre de pages d'exercice de ce livre. دابا هنا السؤال هو خصنا نحسبوا لو نومبر هنا غنكتبوا ليكسبرسيون وعاد نحسبوها. دونك لو نومبر دو باج ديكزيرسيس. دونك لا كيسيون نومبر دو باج ديكزيرسيس يعني عدد صفحات التمارين الموجودة في هذا الكتاب. دونك شنو غادي نديرو؟ عندنا 1 فوا 10. دونك هاد ليكسبرسيون غنسميوها ا. دونك 1 فوا 10 علاش؟ لان ان سول شابيتر فيه 10 د لي باج بلس عندنا 7 فوا 6 7 شابيتر كل شابيتر فيه 6 باج ديكزيرسيس بلس عندنا 6 باج 6 شابيتر فيهم 5 د لي باج. دابا نتاكدوا واش لو نومبر دو باج 14 ها 6 زائد 7 زائد 1. دونك هذا لو نومبر دو شابيتر. دابا الا بغينا لو نومبر ديال لي باج ديكزيرسيس غادي نحسبوا هذا الشيء. دونك عندنا 10 الاسبق هي لا ملتيبليكاسيون. دونك 42 30 دونك ا ايت ايغال عندنا 30 72 82. دونك 82 pages d'exercice.
هو الإجابة على هاد لا كيسيون. دونك بالنسبة لإكزرسيس 29 عنده علاقة بأن لوجيسيال سميتو جيوجيبرا. هذا سي باستعمال هاد اللوجيسيال انفورماتيك. حنا ما غاديش نديرو هاد ليكزرسيس و اون باس ديريكتومون à la page à l'exercice 30. Donc soit A, B et C des nombres entiers. إذا لتكن A و B و C ثلاثة أعداد صحيحة، يعني ليست عشرية وليست كسرية وليست غير ذلك. tel que عندنا A fois B est égal à 6, A fois C est égal à 10, B fois C est égal à 8. Calculer A, B et C. Donc هنا عندنا B plus. Donc دابا comment calculer هاد لي نومبر؟ والسؤال باش غادي نبدا هنا بطبيعة الحال خصني نستعمل لي زيغاليتي. عندي ليغاليتي الأولى والثانية والثالثة، وغادي نستعمل لي زيغاليتي على أساس نلقى يعني شحال كيساوي كل، خصني نلقى شحال كيساوي كل عدد من هاد الأعداد. إذا كومون فيغ؟ إذا هنايا لا ميثود كون فا إوتيليزي. دونك عندنا A fois B est égal à 6 وعندنا A fois C est égal à 10. إذا كومون فيغ؟ غادي نديرو الجمع نتاع لي زيغاليتي. غادي نجمع الطرف الأول د هاد ليغاليتي مع الطرف الثاني د هاد ليغاليتي، ونجمع الطرف هذا مع الطرف ونشوف شنو تعطيني. إذا A fois B plus A fois C est égal à 6 plus 10. وهنايا غادي نستعمل، لاحظتوا لا ديستريبيتيفيتي فين كتنفع؟ غادي نستعمل لا ديستريبيتيفيتي. دونك A fois B plus C est égal à 16. وعندي B fois C ديجا عندي في ليغاليتي 3 شحال كتساوي 8. إذا غادي نعوض B plus C ب 8. إذا غتعطيني A fois 8 est égal à 16. إذا A est égal à 16 غادي نقسم لهاد الجهة على 8. دونك A est égal à 2. حنا لقينا A، وبما أننا لقينا A غادي نرجعو لليغاليتي الأولى. ليغاليتي الأولى عندنا A fois B est égal à 6. غادي نعوضو A بجوج حيت A ما بقاش مجهول. دونك A fois B 2 fois B est égal à 6. C'est-à-dire أن B est égal à 6 divisé par 2. C'est-à-dire أن B est égal à 3. بالنسبة باش نلقى C غناخد ليغاليتي نيميرو 2. دونك عندنا A fois C est égal à 10. عندي A ديجا لقيتو كيساوي جوج، إذا غنعوض بجوج fois C est égal à 10. C'est-à-dire أن C est égal à 10 divisé par 2. C'est-à-dire أن C est égal à 5. بغيت نتأكد من هذه الأخرى، نتأكد شحال لقينا كيساوي B. B لقيناه كيساوي 3 و C لقيناه كيساوي 5. إلا جمعناهم شنو غادي يعطينا؟ 8. دونك صحيح هادشي اللي حسبنا. دونك فوالا tout ce qui concerne هاد la séance. غادي نحبسو à ce stade là. Donc la prochaine fois on va voir une nouvelle leçon, un nouveau chapitre concernant les mathématiques Al Moufid, la première année d'enseignement collégial.